هلا حبايبي، اليوم رح أعمل معاكم طريقة البيتي فور السوري بطريقة جدا سهلة وبسيطة. رح يطلع معاكم يشهي ويذوب ذوبان وناجح معاكم من أول مرة بإذن الله. صلوا على الرسول. خلونا نبلش. هون أول شي رح أضيف 250 جرام زبدة بدرجة حرارة الغرفة. 50 جرام منهم ضفتوها زبدة حيواني تعطي نكهة للبيتي فور جدا طيبة. هون بالشوكة رح أبلش أملسهم لحتى يصير عندي قوام الزبدة كريمي. رح أضيف لها كوب سكر بالأكواب المعيارية، أهم شي تكون نوعيته جيدة، يعني يكون ناعم جدا سكر البودرة. ونكملهم تخليط. رح أضيف لها حبة بيضة بدرجة حرارة الغرفة وأكملهم دمج. بعدين رح أضيف لها صفار بيضة كاملة، يعني صار عنا حبة بيضة كاملة وصفار بيضة كاملة. ونكملهم دمج. رح أضيف لهم ذرف فانيليا يطلع تقريبا معلقة كبيرة. وهم رح أبلش بالخفاقة الكهربائية أدمجهم مع بعض. طبعا إذا كانت الخفاقة الكهربائية عندكم نوعيتها جيدة بلشوا خفقة من الأول بدون الشوكة لحتى نحصل على هذا القوام، قوام كريمي وناعم. هون للطحين أنا استخدمت كوبين وثلاث أرباع طحين متعدد الاستعمالات. رح أبلش أضيفه بالتدريج لحتى أوصل للقوام اللي بدي إياه. لا تضيفوا دفعة واحدة لأنه ممكن تحتاجوا أقل أو أكثر حسب نوعية الطحين دائما. وهون بعدين بالإيد رح نبلش نلمهم لم على بعض. البيتي فوري ما بده عجن، بده فقط لم، يعني نتعامل معاه بكل هدوء وعادي يعني. ونبلش اللم. رح اترك تقريبا ربع كوبة من الطحين مشان نعمل نحن عجينة الكاكاو. رح اخذ شوية من العجينة اتركها على جنب، والعجينة يلي تزيد عندي رح اضيف لها ربع الكوب يلي نحن تركناه. ونكملهم لم على بعض لحتى نوصل للقوام اللي نحن محتاجينه. لكل وحدة رح اضيف لها براس المعلقة كربونة يلي هي بكربونات الصوديوم، ولا تكثروا مشان ما يعطي مرار للبيتي فور، هو فقط رح يعطيه هشاشة. عجينة الفانيليا صارت عندي جاهزة. رح أضيف للعجينة الثانية معلقتين كاكاو خام، وبسم الله ما شاء الله. وهون رح نبلش نلم العجين على بعضه لحتى نحصل على عجينة ناعمة وقوامها ناعم وكريمي. صارت عندي العجينة جاهزة، تركتهم 10 دقايق يرتاحوا. هون رح أبلش أفرد العجينة بين كيسين نايلو، وبالشوبك أبلش أفردها تقريبا سنتي واحد مو أكثر. وبسم الله ما شاء الله. إذا بدكم تعملوه يعني بالمكبس بالبيتي فور الصوب أو بكيس الحلواني لازم تخففوا كمية الطحين شوي، يعني تكون معاكم العجينة لينة أكثر من هذا الشي مشان تشتغل معاكم. انا بالنسبة لي احب الشغل بالقطاعات اكثر او اعملها اشكال على ايدي. ما اعرف، يعني احس الموديل البيتي فور الصب هو الموديل القديم، فانا احب اغير دائما شوي. واحيانا لا والله ارجع على البيتي فور الصب او استخدم كيس الحلواني، بس هاي كفكرة جديدة ودارجة اكثر. هون بلشت شغل بعجينة الكاكاو. طبعا عجينة الكاكاو يعني لما تحطوها بالصينية حطوا معاها واحدة من عجينة الفانيليا مشان تعرفوا درجة استوائها. الفرن شغال قبل ب10 دقايق، درجة حرارة 180 شغال فوق وتحت. تاخد معاكم من 8 دقايق ل10 دقايق حسب نوعية الفرن. المهم تراقبوها بشكل جيد. شوفوا بسم الله ما شاء الله هاي النتيجة، طلع ذايب ذوبان ويشهي. هون بلشنا بمرحلة التزيين. أنا ذوبت شوي شوكولا بيضة وشوي شوكولا سودا، والتزيين اختياري لإلكم. تحبوا تزينوها بمربى أو بشوكولا أو بعسل يلي متوفر عندكم تتحكموا فيه. وحتى يعني الزينة الخارجية كمان أنا استخدمت حبيبات شوكولا لونها أصفر أو أسود أو زهر يلي متوفر عندكم. وحتى في الرمان المجفف إذا متوفر عندكم كمان يطلع حلو بالتزيين. فستق حلبي كمان، الجوز. أشكال متعددة لتزيين البيتي فور، وبأشكال يعني كثيرة الواحد يقدر ياخذ موديلات ويزين فيها. بس هذا أنا أكثر موديل حبيته وعجبني بالبيتي فور من لما عملت الكريب، أنه أحط طبقة شوكولا سودا وبعدين بالشوكولا البيضاء أعمل لها دوائر بقلب بعض لحتى يصير عندي هذا الموديل. وبعدين بأي عود خشبي بلش نحرك بأشكال عكسية لحتى نوصل لهذا الموديل. هذا الموديل إن شاء الله رح أعتمده دائما لأنه جدا حلو وبسيط وسهل. وهون رح أكمله تزيين. ولا تنسوني من دعائكم بهالأيام الفضيلة، الله يجبر بخاطرنا جميعا ويفرجها علينا جميعا. وكل عام وأنتم بألف خير حبايبي. أكون عملت معاكم البيتي فور السوري بأسهل طريقة.